بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. آل طه طهروا من دنس، ولهم في الحشر أعلى درجات، وإذا ما ذكروا في مجلس عطروا أفواهكم بالصلوات. كرم الله شأن طه أحمد، وأعزه لديه قدرا عظيما، في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته. ربنا يذكرنا بنعمه التي لا تحصى، وهذه النعم التي أنعمها علينا، حيث أن هذا الوجود هو انبثاق من رحمته، وآية على قدرته، وعطاء من فيض ذاته. ولكن عندما يمر على ذكر نبينا محمد يقول لقد من الله. والمن ماذا يعني المن؟ المن له معاني في كلام العرب، فهو من المرادفات في اللغة، يأتي معنى القطع، ويأتي معنى التنغيص عندما يعطي الإنسان عطية ويمن بها، هذا أيضا يسمى من. والمعنى الآخر، المن هو العطاء بدون انتظار جزاء، وكل من يعطي وكل من يهب يريد عوضا عن عطائه، يريد جنة من الله، أو يريد أن يدفع عنه نار جهنم، أو يعطي لدفع الألم. إلا الله عز وجل يقول يا بني آدم أيها المؤمنون يا أهل العالم إني أعطيتكم عطية، وهذه العطية هبة مني لكم، وهي أني بعثت فيكم محمد بن عبد الله. صل على. فهذه النعمة عليكم أن تقدروها، عليكم أن تعرفوا بأن هذا النبي أتاكم بالحق، وجاءكم بآيات الله البينات، جاءكم ليزكيكم، يزكي هذه النفس الأمارة بالسوء. هو الذي بعث في الأميين رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم، لأن النفس هي مصدر الشر، النفس الأمارة. فنحن نعود إلى رسول الله لكي نتعرف من خلاله على عظمة هذا الوجود، ونستدل على الآيات. أيها الأحبة، إن العلم وصل إلى مراحل عليا في هذا الزمان، ولكن ثقوا إن جميع العلماء بمختلف معارفهم ونظرياتهم وقفوا ساجدين على أعتاب علم محمد وقرآنه والإسلام. اللهم صل. وأنا أختم لكم كلامي بهذه النظرية، وبهذا الرأي الذي انطلق من أمريكا الظالمة. فهنالك عالم أمريكي تخصص، هذا العالم تخصص ب5 علوم من العلوم الطبيعية والعلوم الفكرية، ونال فيها درجة البروف في هذه العلوم، وهو يدعى مايكل هارت. لو اطلعتم على هذا الاسم لوجدتموه. فهذا مايكل هارت
ألف كتابا. شنو هذا الكتاب؟ أراد أن يجمع فيه عظماء العالم، يعني خلاصة تجربة العظماء في الدنيا. وطبعا هو نصراني مسيحي، فاختصر العظماء عبر التاريخ منذ أول الخليقة إلى هذا العصر، اختصرهم في كتاب وجدهم 101. أول شيء ألف، بعدين اختصر الألف، أعاظم الألف وجدهم 101، فجعل الأول هو محمد بن عبد الله. اللهم صل على هذا النبي العظيم الذي نفتخر به، ونفتخر بك يا رسول الله، ونمد إليك أيدينا لتنتشلنا وتنتشل واقع أمتنا من هذا الضعف والوهن الذي أصابها، حيث تقف الآن حفنة من اليهود المغلول أيديهم فيقتلون المسلمين ويبيدون شعبا كاملا. هذا نتنياهو المجرم، وليس هنالك كف تصفعه كما صفعه حيدر الكرار ومحمد صلى الله عليه وآله. دموع اليتامى في دجى الليل تقطر. أتيت إلى أمة نعم عبث فيها الجهل والخراب، ووأدت البنات، وكان يغزو بعضها بعضا، وكانت الأمية، وكان الغزو من الحضارات انتهبها، ولكنك أتيتها يا محمد. أتيت دموع اليتامى في دجى الليل تقطر، ونوح الثكالى عاصف بات يصفر، وأخنى على الأعراب أقيال تبع دما يعربيا، واستباحوا ودمروا. وأشرقت يا محمد، وأشرقت فاهتزت نواويس في الدجى، وأوشك موتى أن يهبوا وينشروا. نبي الهدى يا نفحة الله للورى، ويا خير ما جاد الزمان المقتر. إذا ما افتخرنا كنت للفخر أولا، وإن جاءنا نصر فذكراك تنصر. فلولاك من دكت عروش، عرش كسرى وعرش قيصر، نعم اندكت هذه العروش ببعثة محمد بن عبد الله. فلولاك من دكت عروش، ولا هوى صليب على كفيه كنا نسمر. نبي الهدى يا نفحة الله للورى، ويا خير ما جاد الزمان المقتر. إذا ما افتخرنا كنت للفخر أولا، وإن جاءنا نصر فذكراك تنصر. تمرست في الآثام حتى تكسرت عظامي، وحتى جنتي ليس تثمر. ولكن من ينجده طه فقد نجا، ومن يهده هيهات والله يخسر. ريم على القاع بين البان والأكم، أحل سفك دمي في الأشهر الحرم. ريم على القاع بين البان والأكم، أحل سفك دمي في الأشهر الحرم. رمى القضاء بعيني جؤثرا أسدا، يا ساكن القاع أدرك ساكن الأجم. لزمت باب أمير الأنبياء، ومن يمسك بمفتاح باب الله يعتصم. وقيل كل نبي عند رتبته، ويا محمد هذا العرش فاستلمي. وأختم لكم الكلام بوصيته
التي أوصاها على 120,000 من المسلمين. قال: من سره أن يحيا حياتي ويموت مماتي ويسكن جنة عدن غرسها ربي فليوالي عليا من بعدي. اللهم صل على مقام أهل النبي. ما حد وصل له مقام أهل النبي، ما حد وصل له، وعليهم سلم الباري وصلى مهما صام شانيهم، وصلى صلاة ما لعد رب البرية، صلاة ما لعد رب البرية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.